سلام خواتاتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشاهدوا في الفيديو تاع اليوم. اليوم حبيباتي جيت نشارك معكم اول روتين غادي نشاركه معكم في قناتي، وان شاء الله ينال اعجابكم. الى عجبكم المحتوى تاع القناة، اللي تدخل عندي دير abonner وتفعل الجرس باش هكا كل ما نطلع فيديو جديد يطلع معكم. ان شاء الله غادي ندير معكم des vlogs، مشتريات، ندير معكم وصفات تاع الحلويات، تاع الاكلات بزاف شابين وبزاف بنان وخفاف ظراف بالخف، يوجدوا معكم في متناول الجميع. ان شاء الله القناة تاعي تنال اعجابكم. تبعوا معايا la vidéo تاع اليوم حبيباتي. اول حاجة اللي بديت بها هي في الصباح اتقهويت. كما راكم تشوفوا انا مانيش نتقهوى، درت هذاك سموتي بالبنان والحليب كما شفتوا طحنتهم. مرات نبغي ندير معاهم ال fraise وكاع، وهاد المرة ما كانش عندي، درت البنان والحليب وطحنتهم. اللي تبغي تزيد معاهم مغرف تاع شوكولا tartiner تزيد معاهم تاني، تعطيها بنه بزاف شابه. وهذيك الكيكه شاركتها معاكم في وصفه، صورتها حتى نشاركها معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله، بزاف بزاف بنينه. هنايا انا بديت في تحضيرات العيد. اول حاجة بديتها طفيت فريجيدار كما شفتوا، وكان شوية موسخ، رغويته كاع، قلعت كاع دوك الزجاجات رغويتهم كيما راكم تشوفوا، ورغويته هو تاني مليح مليح مليح. الفيديو تاع مي كنت الرغوي فيه من داخل ونقي فيه، راح لي، كنت حاسبه روحي نفيلمي ما كنتش نفيلمي، على هذيك لقيته راح لي. هنايا شوفوا بعد ما نقيته وبلاصيت هذوك الزجاجات ولا يشعل حبيباتي. هنايا خليته حتى خوالي من الخضرة وكاع باش عاد رحت طفيته ونقيته، والحشيه كاع رحت شريت الخضرة اللي كانت خاصتني. كما شفتوا راكم تشوفوا فيه راه يشعل، وراني نبلاصي فيه غير بشوية وراني نوريكم. هذه اول تحضيرات بديت بها شاركتها معاكم. وهنا بعد ما كملت وفطرت كاع مع الحشيه هكا خرجت ديتكم تضربوا معايا دوره حبيباتي، هكا باش يكون الفيديو تاعي متنوع، فيه شحال من حاجة، فيه وصفه، فيه خرجه، فيه تحفيز تاع ال ménage، فيه شحال من حاجة. كما شفتوا هنا راني خارجه، كنت رايحة لاكسيون، اديتكم معايا. راه فيه بزاف ماعين شابين. اللي تكون في الخارج ننصحها تروح ليها، فيه ماعين بزاف شابين يهبلوا. صاي زعما اللي تكون معاه ولا تشري الماعين غير تروح لاكسيون ما تخافش، و même les prix راهم بزاف raisonnables، راهم ملاح، ما راهش غالي بزاف par rapport les magasins الاخرين. كيما شفتوا هنايا كنت رايحة انا شريت صوالح غير خفاف حبيباتي، ما شريتش صوالح كبار بزاف منه. المهم ديتكم، درتو هكا جولة وشفتو بعينيكم. هنايا درت كاع هكا، صورت لكم اللي نقدر عليه، هادو صوالح تاع décoration بزاف شابين. هكا بغيت نصور لكم هكا اللي تبغي تدي افكار ولا تبغي تشوف اللي تكون هنايا ساكنة ولا تروح تشوفهم تروح تشري منهم. كما شفتوا هادو les cadres كاع تاع décoration، قلت لكم بزاف بزاف صوالح راهم فيه شابين، surtout les vases انا بزاف عجبوني. انا خاصتني هكا décoration كاع للصالون، ان شاء الله من نشري نشارك مع خواتاتي. كيما اليوم قلت لكم شريت غير حاجة خفيفة ماشي بزاف وشاركتها معاكم. كيما شفتوا قلت لكم فيه كل الخير، الماعين، décoration، les produits، كلشي فيه، متنوع الله يبارك. كيما شفتوا هذا ال vase تاني عجبني حبيباتي، هكا pour décor كاع. شاركت معكم هكا كاع جولة وخليتكم تشوفوا حبيباتي معايا بهذا الشكل. وانا هنايا حقيقة رحت باش نشري، كانوا خاصيني واحد les boîtes، باش هكا ندير فيهم باش ندير فيهم هكا الباقوليات والروز وكاع خواتاتي. على ديك رحت شريت منهم، كنت شاريه منهم زوج من قبل، وزدت رحت زدت شريت زوج. كل خطره راني نخطف كيما هكا ونشري. هادو كبار شوية، انا شريت شوية صغار عليهم، هادو شريت منهم كيما راكم تشوفوا يديروا، قريب 2 اورو، بصح زعما شابين، جايين تاع زداج، جايين بزاف بزاف شابين. شريت منهم زوج قلت لكم، وكان عندي من قبل زوج بهذا الشكل. وهنا ديتكم، تشوفوا تاني هادو الطواجين تاني بزاف شابين مقالي، قلت لكم فيه كل خير حبيباتي. وهنايا بعد ما خرجت من اكسيون دهنت Auchan باش هكا كان خاصني الخضرة كيما قلت لكم، غسلت الصباح فريجيدير كانت خاصتني الخضرة. هنايا لقيت هذا الصوالح تاع ستيتش هبلوني، surtout لي عندها الدراري على بالي بلي غادي يعجبوها بزاف. وشوفوا حتى ال gel douche وخرجوه تاع ستيتش تاع les bébés، زعما ما شاء الله كاع اللي تحوسوا عليها تما، les bols، les chopes، les nounours، شوفوا كلشي كلشي كلشي، les assiettes، كلشي حبيباتي كيما راكم تشوفوا فيه، بزاف بزاف شابين. قلت لكم انا غيروني، اللي عندها الدراري زعما على بالي بلي غادي يعجبوه. وهنايا تاني هذه في اكسيون في نفس النهار، قلت لكم راني نروح غير البلايص اللي فيهم الماعين كيما راكم تشوفوا. هيا درت لكم هكا غير جولة خفيفة، خاطر قلت لكم هنايا Auchan انا رحت غير باش نشري الخضرة، ماشي باش نشري حاجة واحدة اخرى. كيما راكم تشوفوا بهذا الشكل ضربت لكم غير هكا جولة خفيفة. ومن بعد ادخلنا للدار. من دخلت للدار حبيباتي هنايا شاركت معاكم شا شريت. قلت لكم ما شريتش صوالح بزاف، شريت هادو زوج تاع هادو اللي باش ندير فيهم، باش هكا الدواء تقعد منظمت لي، كل خطره راني نشري زوج كيما راكم تشوفوا فيهم، وجايين تاع الزجاج ماشي تاع هذاك تاع القرن ولا، جايين شابين بزاف بزاف كيما راكم تشوفوا، même يرفدوا زعما ماشي كبار بزاف وماشي صغار، زعما ملاح. وشريت هذاك الكاس باش هكا كي راني هادو اليامات ما رانيش نشرب القهوة، راني نبغي غير les jus ولا كي ندير jus نبغي كي نخدمه في الدار نبغي نديره في هذاك الكاس باش هكا نبغي كل ساعة ساعة نشرب منه. كي نديره في هذا الكاس يجيني l'envie باش هكا نشرب، بصح كي نديره في كاس عادي دائما ما نكملهش. شريت هذا عجبني كما راكم تشوفوا. وشريت هذيك ال saladier هكا راني نبغي كي نبغي ندير هكا فطيره ولا حاجة نبغي نخلط فيها، جاية كبيرة والسعر تاعها مليح بزاف، وقيله شريتها 2 اورو ولا 2.50 اورو، زعما رخيصة وكبيره وديروا فيها اي حاجة، كاطو ولا انا نبغي ندير فيها كاطو، نبغي ندير فيها ال moule، نبغي ندير فيها كاع الصوالح. كيما راكم تشوفوا فيها شحال كبيرة وخير نتاع هادوك تاع البلاستيك. وهنا شاركت معكم غير هادوك الخضار اللي شريتهم حبيباتي، قلت لكم كانت خاصتني شوية شوية خضرة شريتها وشاركتها معكم. هنا شريت زروديه، شريت ال courgettes، شريت هنا الدنجال تاني، زعما الخضرة ما شاء الله عندهم من كل نوع كما راكم تشوفوا. شريت الفلفله كاع الصوالح هكا اللي كانوا خاصيني، غير الطوماطيش اللي كانت عندي ما شريتهاش. شريت البطاطا تاني كانت كاملت لي، شريت البصل، هادو الصوالح راكم عارفينهم اللي تحت. وهنايا كما قلت لكم كان خاصني تاني الثوم، كان خاصنا الماء، قلت لكم شاركت معكم كاع شريت بهذا الشكل. شريت هنا الثوم كان خاصني، شريت الكاطو باش نتقهوى، انا الصراحة ما نبغيش الكاطو تاع الدار، نبغي الكاطو تاع الشري. شريت الحليب كما راكم تشوفوا، الحليب نسحقوه بزاف، انا نبغي ندير به بيشاميل، نبغي ندير به هكا كيك ولا حاجة، نسحقه بزاف malgré ما رانيش زعما ما رانيش نشرب القهوة ولا. كما شفتوا شريت الماء وشريت هنايا هادو les cuisses تاع الدجاج كما راكم تشوفوا فيهم. كما قلت لكم خواتاتي مشتريات بسيطة جدا. وهنا جيت نشارك معكم وصفه تاع الكغاتان بدون لحوم، بزاف بزاف بنينه، خفيفة ظريفة وبالخف توجد، وهاد توالم هاد الحمى اللي راه كاين، وسهلة سهلة حبيباتي، غير بشوية خضرة، والخضره اللي كانت عندكم ديروها. هنا الا كان عندكم دنجال ولا تاني تقدروا تزيدوه، تاني يعطيكم بنه بزاف شابه. هنا كان هنايا نقيت قطعت زوج حبات courgettes قليتهم، وتاني قليت البطاطا على حسب الافراد العائلة تاعكم. تبغوا هذيك البطاطا تغلوها ولا يبقى لكم الاختيار. ودرت هنايا زوج حبات تاع بصل هكا كرملتهم، ومن بعد زدت عليهم مغرف تاع الطوماطيش تاع القوطي، وزدت عليهم حوالي نص كاس تاع الماء والملح والفلفل الكحل، وخليته حتى داب لي مليح، وخليت غير شوية ديك la sauce فيه. باش هكا يعطيني بنه بزاف شابه، تحسبوا درتوها باللحم، صدقوني تجي هذاك البصل يزيد لها بنه على بنه. درت هذيك الطبقة تاع البطاطا، زدت هذيك الطبقة تاع ال courgettes، اللي محبين الخضار غادي تعجبهم. وكنت خادمه البيشاميل حبيباتي، هنايا ما شاركتهاش معكم بالتفصيل، ما كنتش معوله نصورها، وفي التالي صورتها كما شفتوا. هنايا درت هذاك البصل تاني، خليت فيه غير شوية تاع la sauce، جا بزاف بزاف بنين. وهذيك la sauce béchamel تاني درت فيها زوج مثلثات تاع الفرماج. كل ما تكثروا الفرماج حاجة باينة تجي بنينه، parce que ما راناش دايرين فيها اللحم كما على بالكم. درت هنايا شوية تاع ال fromage râpé، زدت فوقها هذيك البيشاميل حبيباتي، كما قلت لكم زدت عليها شوية تاع الفرماج مثلثات، وزدت فوقه ال fromage râpé. شوفوا تجي واحد البنه، تجي معسله ولا اروع. تشعلوا لها، تطيب لكم، تحمر لكم، تاخذ لكم هذاك اللون الشباب، وتخرجوها حاجة خفيفة ظريفة وما تشد لكمش كامل الوقت. قلت لكم في وقفه توجدوها خواتاتي كما راكم تشوفوا فيها. ان شاء الله القناة تنال اعجابكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم. وهذا اول فيديو ليا، مازال ان شاء الله نشارك معكم فيديوهات يكونوا مفيدين ان شاء الله بربي، وفلوقات وبزاف صوالح. يقعدوا معايا حبيباتي وديروا لي abonner باش هكا يوصلكم كل جديد، ونتمنى نكون نال اعجابكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي les j'aime باش هكا نعرف باللي القناة نالت اعجابكم، وباش هكا نزيد نواصل ونحط لكم دائما les vidéos جدد. وهنا نقول لكم وصلنا لنهاية la vidéo حبيباتي، نقول لكم باللي اتهلاو لي في رواحكم. ان شاء الله في فيديو قادم غادي نشارك معكم ان شاء الله يوميا les vidéos و les vlogs، ومع السلامة.